دابا غادي نشوفوا النوع الثاني ديال لينيرجي اللي كتكون على واحد لو كريستال، هي لينيرجي ريتيكولير. اشنو هي لينيرجي ريتيكولير؟ دونك هو الديفينيسيون، سي لينيرجي ديغاجي لور دو لا فورماسيون دون مول، يعني واحد لو مول من لو كريستال ابارتيغ اش، يعني ابارتيغ دي زيون اللي هما تري زيلواني ولا بوزيسيون فينال ديالهم كتكون في الكريستال. يعني كيفاش هي الانرجي ولا الطاقه المحرره، الطاقه المحرره خلال، دونك الطاقه المحرره خلال لا فورماسيون، يعني التكوين، يعني خلال واحد التكوين ديال واحد لو كريستال. ولكن شحال اون مول، هنا لا، هنا ماشي منطقي اننا ندويو على واحد لو كريستال، خصنا نبدا واحد الوحده اللي هي مول، اللي هي معرفه انطلاقا من انطلاقا من لي زيون اللي هما ديجا كانوا الواني، يعني ديجا كانوا، يعني كانوا بعاد بزاف على بعضياتهم، فورما لي واحد لا ليزون اينيك، وبزاف ديال لي زيون بقى كيتستوى حتى فورما واحد لو كريستال. على فورما في الاول كانوا بعاد تري زلواني، ولكن لا بوزيسيون فينال ديالهم هي لو كريستال، يعني اخر حاجه، يعني اخر شكل لهم هو لو كريستال. المهم هي الطاقه المحرره. يمكن لينا هنا بويسك انا كندوي على الانرجي ديغاجي، هنا ندخلوا شويه ديال في التيرموشيمي، يمكن لينا نعيطوا على ان انرجي ريتيكولير، يعني ريتيكولير، اولا دلتا اش لونتالبي، يعني الانرجي ديغاجي لونتالبي ريتيكولير. حتى لونتالبي يمكن يوصف لنا هاد الانرجي، دونك راه بحال بحال. الوغ فانا عندي الذرات مثلا، اولا لي زاتوم، اولا لي زيون، اولا لي كاتيون ديال الصوديوم ان ا بلس اليتا غازو، خص لا بدا يكون اليتا غازو باش يمكن لنا ندرسوهم. اليتا غازو زائد سي ال موان، ليون ديال سي ال موان اليتا غازو، فورمول واحد ليزون ايونيك، فورمول واحد لو كريستال اللي هو ان اس ال، اللي هو الملح اللي كديرو نتا في دارك. باش يمكن لينا نعرفوا دونك هنا باش يطفو هذا، باش يتلاقى مع هذا ويعطينا واحد ان اس ال، خصي يحرر واحد الطاقه. هاد الطاقه اللي كنسموا حنا لو دلتا اش ريتيكولير او الانرجي ريتيكولير. باش يمكن لينا نحسب هاد الانرجي ريتيكولير اللي غادي يحرروها هاد ان ا بلس سي ال موان باش يعطينا داك لو كريستال ديالي، غادي نعتمد واحد لو سيكل كيتسمى السيكل، هو السيكل تيرموديناميك كيتسمى السيكل دو بورن هابر. دونك هنا غادي نعتمدوا بزاف ديال لي ديفينيسيون، بزاف ديال لي نوتاسيون اللي غادي نشوفهم دابا ولا ديجا شفتوهم. غادي نبداو بالبروميير انرجي. دونك البروميير انرجي هي لافينيتي الكترونيك. اشنو هي لافينيتي الكترونيك؟ هي الانرجي نيسيسير باش يمكن ليا ناغاشي الالكترون لواحد الانيون، يعني انا كنمشي على واحد الانيون كيلكون كما كان انيون شارجي نيجاتيفمون، الطاقه الضروريه باش يمكن ليا ناغاشي الالكترون اللي هو مكتسبه من شي اتوم اخرى، هذيك اللي كتسمى بالافينيتي الكترونيك. يعني مثلا خدينا باغ اكزومبل مثلا الانيون اللي كنعرفوا حنا كاملين هو الكلور سي ال موان. الوغ الكلور سي ال موان الا اغاشيت واحد الالكترون شنو غادي يعطيني؟ يعطيني لو سي ال، يعطيني لو سي ال بيان سور لو سي ال خص يكون دائما ليطا غازو باش يسهل عليا انني ندرسو. الا ما كانش ليطا غازو غادي يصعب عليا، غادي يعطيني لو سي ال اللي غيبقى دائما ليطا غازو زائد واحد الالكترون اللي انا اغاشيتو ليه. بيان سور هاد الطاقه اللي غادي تمكنني باش انني اغاشي ليه اللي كتسمى بلافينيتي الكترونيك، فهي كتكون محسوبه بيان سور لكل ايون. الكلور زائد 348.6 كيلو جول باغ مول. دونك الدوزيام تيب اللي غادي نحتاجو في لو سيكل تيرموديناميك ديالي هي لينيرجي دايونيزاسيون. هاد الخطره ما كنمشيش عند واحد لو كاتيون او واحد الانيون، انا كنمشي عند واحد الاتوم اللي هي نوتر. يعني هنا لينيرجي دايونيزاسيون اللي كتسمى بالعربيه طاقه التأين، يعني الطاقه الضروريه اللي خاصني باش نمشي عند واحد الاتوم نوتر ونحيد له واحد الالكترون ترجع ايون. هنا داكشي اللي كتسمى طاقه التأين، لينيرجي دايونيزاسيون. مثلا ناخذ مثلا على مثال الصوديوم. الصوديوم اللي قلنا خص لا بدا دائما لاتوم تكون ليطا غازو باش يمكن لي اغاشي لها الالكترون بكل سهوله. الوغ الصوديوم في ليطا غازو فهو كتلاحظ بانه اتوم نوتر، انا غادي اغشي له واحد الالكترون بيان سور باستعمال الطاقه ديال التأين ان ا بلس زائد واحد الكترون اللي اغشيت ليه. الطاقه التأين ديال الصوديوم فهي محسوبه بيان سور كتساوي تقريبا زائد 496 كيلو جول باغ مول. troisième type ديال لينيرجي غادي نحتاجو هي لينيرجي ستاندار دو ديسوسياسيون. هاد لينيرجي دو ديسوسياسيون ديجا شفناها في لو شابيتر يعني البريسيدون. هنا لينيرجي دو ديسوسياسيون هي لينيرجي اللي خاصني باش يمكن ليا نكاسي او لا رومبخ واحد لا ليزون اللي كاينه بين جوج ديال لي زاتوم. هي الطاقه اللي خاصني باش يمكن لي نهرس ديك لا ليزون اللي كاينه بين جوج ديال لي زاتوم. بحال مثلا في الحاله ديال لا موليكول، يعني كتكون عندي هنا لا موليكول مفورمي بيان سور بين جوج ديال لي زاتوم. سي ال 2 قلنا خص دائما يكونوا اليطا غازو. هنا باش نرجعوا سي ال زائد سي ال اللي هي 2 سي ال، يعني نرجعوا السي ال بوحدو والسي ال بوحدها، يعني نفرقهم. خصني واحد الانرجي اللي تقريبا كتساوي، دونك انا الانرجي دو ديسوسياسيون ديال هاد الموليكول سي ال 2 دونك هي كتساوي زائد 238.4 كيلو جول باغ مول. الانرجي اللي خاصني باش يمكن لي نهرس لا ليزون كاينه بين السي ال والسي ال ونرجعهم منفصلين بيان سور، دائما كيبقاو ليطا غازو، دائما كيبقاو ليطا غاز.
هي زائد 230.4 كيلو جول باغ مول. الانرجي الرابعه هي الانرجي ستاندار دو سوبليماسيون ليتا ستاندار. بيان سور انا دائما كنشيروا انه ليتا ستاندار يعني انا فيكسيت لا بريسيون باش يمكن لي نخدم على راحتي، كنفيكس لا بريسيون في 1 اتموسفير يعني في الوضع ديال 1 اتموسفير. انا الانرجي ستاندار دو سوبليماسيون اش كنقصدوا بالنسبه لا سوبليماسيون يعني انه انا غادي تكون عندي واحد الاتوم ليتا سوليد وغندوزها من ليتا سوليد ليتا غاز. دونك لا سوبليماسيون هي ان واحد الاتوم كدوز من ليتا سوليد ليتا غاز. بحال مثلا انا عندي الصوديوم ليتا سوليد، لو صوديوم ليتا سوليد غادي ندوزها من ليتا سوليد ليتا غازو يعني نرجعها غاز. هنا لو دلتا اش ستاندار دو سوبليماسيون خاصني هنا كتقدر حوالي 105.7 كيلو جول باغ مول. اخر تيب ديال الانرجي غادي نحتاجوه هنا هو الانرجي ستاندار دو فورماسيون لو دلتا اش ستاندار دو فورماسيون. لو دلتا اش لو ستاندار هي الانرجي نيسيسير باش يمكن لي يعني الطاقه الضروريه باش يمكن نفورمي واحد لو كومبوزي ا بارتير دي زيليمون بيان سور اللي كاين في ليطا لو بلو ستابل ديالهم فواحد لا تمبيراتور كونسيديري. يعني كيكون عندي دي كومبوزي عفوا كيكون عندي دي زيليمون اللي انطلاقا منهم كنفورمي واحد لا كومبوزي. الطاقه الضروريه اللي خاصني باش هذوك نهز دوك لي زيليمون ونفورم منهم واحد لو كومبوزي هذاك هو لو دلتا اش دو فورماسيون. الوغ فمثلا ناخذ باغ اكزومبل لو Na solide ومثلا لو Cl2 1 sur 2 Cl2 à l'état gazeux. داكوغ غادي ناخذ Na solide واحد لاتوم ديال الصوديوم واحد الاتوم ديال الكلور غادي يعطوني NaCl à l'état solide. هنا الانرجي اللي خاصني باش ندوز من هذه المرحله هذه اللي كتسمى دلتا اش ستاندار دو فورماسيون. داكوغ هنا فواحد الحاجه بنشير لها في لافينيتي الكترونيك. هنا في لافينيتي الكترونيك هنا عندي لو Cl موان يعني هنا دزت واحد الانيون وعطاني واحد السي ال هنا اللي كنسموها بالانرجي ولا لافينيتي الكترونيك. ولكن كون مثلا انا بندوز من كون مثلا عطيتك واحد الفلاش دايز من السي ال للسي ال مو مثلا دايز واحد الفلاش هنا اشنو غادي نحتاج؟ غنحتاج نت لافينيتي الكترونيك ولكن غندير له سيني موان. بيان سور هادشي غير تيوريكمون يعني ميمكنلناش بصح انا نشد واحد الانرجي وندير واحد لو سيني موان هنا غير تيوريكمون. مثلا انا عندي العكس الا مشيت في هذا الاتجاه فانا خاصني واحد افينيتي الكترونيك يعني زائد او يعني زائد الانرجي. ولكن الا انا عندي سي ال وبغيت نرجعو السي ال موان هنا خصني ناقص الانرجي ناقص لافينيتي الكترونيك لان هذا الناقص غادي نشوف في السيكل الثيرموديناميك اللي غنفورميو دابا باش ما يجيكش غريب من جبنا داك لو سيني موان. دونك الا كنت غادي في هذا الاتجاه يعني عندي واحد لو سي ال موان واغاشيت لي داك الالكترون جيت الالكترون اغاشيتو لي يعطيني لو سي ال هنا خاصني تي بلس او يعني افينيتي الكترونيك بلس او. ولكن الا انا عندي السي ال وبين فورمي منه السي ال موان او يعني هنا خصني نرجع في لو سونس اوبوزي موان او هنا بلس او ولكن هنا موان او. هذيك اشاره اللي غادي نشوفها لو سيكل ثيرموديناميك. غادي ناخذ باغ اكزومبل لو NaCl يعني لو كا بلو سامبل. علاش حنا كنديروا هذا الشيء كامل؟ باش يمكن لينا نحسبوا لينيرجي ريتيكولير ولا دلتا اش ريتيكولير بحال انطلاقا من واحد لو سيكل سميتو سيكل دو بور هابر. هذا لو سيكل دو بور هابر واحد لو سيكل ثيرموديناميك اللي كيعتمد على دوك لو 5 انرجي اللي شفنا دابا. الوغ فانا شنو عندي انا؟ يعني انا عندي هنا لو Na بلس في ليطا غازو. دونك هادشي اللي عندي انا عندي هنا لو Na في ليطا غازو Na بلس في ليطا غازو وعندي لي زيون Cl موان في ليطا غازو. هاد Na بلس و Cl موان في ليطا غازو يمكن لهمش ديريكتومون يعطوني واحد NaCl يمكن لهمش غير يتلاقاو ديريكتومون يعطوني NaCl خص لابد ما يتحولوا لي زاتوم نوتر. الوغ فاحنا شنو شفنا بالنسبه لاخر انرجي شرحتها هي الانرجي دو فورماسيون. يعني انا عندي فيه Na solide و 1 sur 2 Cl2 à l'état gazeux وهما اللي كيتلاقاو وكيعطيو ليا NaCl à l'état solide. مي هادو لا داكوغ. الوغ عندي لو صوديوم في ليطا سوليد 1 sur 2 Cl2 à l'état solide يعني 1 sur 2 Cl2 يعني بحال ناخذ واحد اتوم من Cl في ليطا غاز يعني في الحاله الغازيه و Na فوا في ليطا سوليد وغيعطيني NaCl. هاد الانرجي هادي اللي سميناها دلتا اش دو فورماسيون اللي شرحتها في الاخر لو دلتا اش ستاندار دو فورماسيون. ولكن انا ما عنديش هنا NaCl في ليطا سوليد و ليطا غازو اصلا هما فهم مشارجيين وما كيحقوش لي هاد الشرط هذا. يعني انا خصني نشد هادو ونحولهم دي زاتوم نوتر عاد يمحلوا دي زاتوم نوتر ونكتبوا على هذا الشكل هذا عاد يمكن من بعد فاش نجمعهم غيعطوني NaCl سوليد. بيان سور هنا هادشي غنديرو باش نحسبوا الانرجي ريتيكولير. دونك اول حاجه غنبداو بها غنكتبوا لي زيون اللي كيكونوا عندنا. دابا تخيل انت مثلا داخل لابوغاتوار وعندك هاد Na بلس و Cl موان هكذا في هذا الشكل وخصك تحولهم لهذا الشكل هذا. الو وعندي لو Cl موان على ليطا غاز غيعطيني NaCl على ليطا سوليد. هذا هو المشكل اللي كنقلبوا حنا هذا هو المشكل ياك. هذه هي دلتا اش دو ريتيكولير ولا الانرجي ريتيكولير ديال اللي كنقلبوا عليها دابا حنا. داكوغ
انت دابا داخل المختبر ديالك خصك تحول ان ا بلس تحولوا ليا لان ا، يعني خصك تحول لاتوم نوتر. دونك اول مرحله خص يكون عندي ان ا، عاد نشوفوا ليطا غاز ليطا سوليد. الوغ نحول لاتوم نوتر هي الاولى، نحدو في ليطا غازو يمكن ليا نحولوا لاتوم، نحيد ليها هاد لا شارج هادي. دونك كيفاش يمكن نحولوا للوتر؟ هنا شنو قلنا حنا بالنسبه للانرجي دايونيزاسيون؟ اشنو قلنا؟ الانرجي دايونيزاسيون اش نكتبها هنا؟ الانرجي دايونيزاسيون كتكون عندي واحد الاتوم نوتر ان ا كنحولها لان ا بلس، يعني واحد الاتوم شارجي ولا واحد الايون شارجي زائد واحد الالكترون، واحد الالكترون، هذه اللي كتسمى بالانرجي دايونيزاسيون. ولكن انا عندي العكس، عندي ان ا بلس وبغيت نحولها لان ا، اشنو غادي ندير؟ غندير موان انرجي دايونيزاسيون، ما غاديش ندير بلس لان مشيت في العكس. انا عندي ان ا بلس ديجا فهي شارجي. بيان سور هادشي واقعيا ما كاينش، يعني يمكنلكش ان ا بلس تحولو لان موان تشد الانرجي وتخشي لها موان، ما يمكنش. هنا فقط هنا تيوريكمون بلاص ما ندير انا بلس يعني نمشي في هذا الاتجاه، الا مشيت في هذا الاتجاه العكس خصني ندير موان الانرجي دايونيزاسيون اللي خاصني. دونك هنا غندير موان انرجي دايونيزاسيون. انطلاقا من موان انرجي دايونيزاسيون نحصل على ان ا في ليطا، غنحصل على ان ا في ليطا نوتر ديالها. نمشي للسي ال موان باش حتى هو نحولو للسي ال. بيان سور انا مازال ما قصت ليطا ديالهم، يعني ليطا فيزيك ديالهم. انا باقي في ليطا غاز، هذا ليطا غاز ليطا غاز ليطا غاز ليطا غاز. بيان سور انا بالنسبه للسي ال باش يمكن ليا نحولو لاتوم نوتر خصني اغاشي لواحد الالكترون. انا خصني اغاشي لواحد الالكترون. اشنو الانرجي اللي كتاغاشي الالكترون؟ شفنا هي الافينيتي الكترونيك. ها نرجع عطهم اتوم نوتر. دونك هما اللي كيشبهوا لي هذه، ولكن عندي لو الصوديوم في ليطا سوليد، يعني هذا خصني فقط دابا نحولو ليطا سوليد، يعني نحولو ان ا على ليطا سوليد. داكوغ. وهذا عندي هنا لو سي ال اليطا غازو، غنخلي اليطا غازو ما غاديش نقيسو، ولكن خصني نحولو الموليكول ونقسمها على جوج. دونك 1 sur 2 سي ال 2، ولكن غنخلي اليطا غازو. ولكن بلاتي اشنو هما لي زينرجي اللي غيمكنوني من هذا الفعل هذا؟ بالنسبه انني اشنو شفنا؟ قلنا بالنسبه باش نمشيو من ليطا سوليد ليطا غازو اشنو خاصني ندير دلتا اش ستاندار دو سوبليماسيون. لان شنو لا سوبليماسيون؟ هي نمشي من ليطا سوليد ليطا غازو. ولكن انا عندي هنا العكس، عندي ليطا غازو ليطا سوليد نفس الحاجه. من ليطا غازو ليطا سوليد اشنو خاصني ندير؟ موان دلتا اش دو سوبليماسيون، كما درنا بالنسبه لانرجي دايونيزاسيون في الحاله ديال الصوديوم. هنا موان دلتا اش دو سوبليماسيون ستاندار. دونك هنا خاصني واحد الانرجي ديال موان دلتا اش دو سوبليماسيون. فوالا. بالنسبه للكلور ليطا غازو ما غاديش نمسها لان عندي الكلور ليطا غازو، مي خصني نحولو من ليطا ديال واحد اتوم ليطا ديال الموليكول ونهز منها واحد الاتوم. داكوغ. باش نحولها من هاد ليطا هادي لهاد ليطا هادي اشنو خاصني؟ حنا شفنا بالنسبه لو سي ال 2، يعني لا موليكول ديال السي ال 2 كتهرس كتولي سي ال زائد سي ال. داكوغ. باش يمكن لي نهرسها انا شنو خاصني؟ واحد الانرجي كنسموها الانرجي دو ديسوسياسيون. هاد الانرجي دو ديسوسياسيون اللي كتمكن تعطيني جوج ديال لي زاتوم سي ال. ولكن انا هذه عندها العكس، عندي هنا سي ال يعني اليطا اتوم، يعني هنا غنمشي من هذا الاتجاه لهذا الاتجاه. عندي هنا سي ال بغيت نمشي فيه للسي ال 2، دونك خصني موان لينيرجي دايونيزاسيون، عاوتاني موان لينيرجي دو ديسوسياسيون، عاوتاني هنا لو سيني موان كيما شفنا بالنسبه لي زوتر انرجي. دونك هنا موان انرجي دو ديسوسياسيون. ولكن بلاتي انا الا درت موان انرجي دو ديسوسياسيون دي سي ال هو عطاني سي ال 2، ولكن هنا عندي غير واحد سي ال. دونك خصني ندير هاد الانرجي شنو خاصني ندير لها؟ خصني نقسمها على جوج. دونك 1 sur 2. داكوغ. موان انرجي دو ديسوسياسيون جوج ديال لي زاتوم هما اللي كيعطيني السي ال 2، ولكن انا ما عنديش انا جوج ديال لي زاتوم. عندي هنا في السيكل ديالي عندي واحد الاتوم سي ال، كما عندي هنا 2 اياه، ولكن هنا عندي غير واحد الاتوم. دونك خصني الانرجي دو ديسوسياسيون نقسمها على جوج، لان عندي غير واحد الاتوم خصني نقسمها على جوج، ما غاديش تاخذها كامل، تقسمها على جوج وتعطيني موان 1 دومي انرجي دو ديسوسياسيون 1 سي ال 2. دونك هما عندي اليطا سوليد اليطا غازو، اش بقى لي فقط؟ يعطوني ديريكتومون ان اس ال. دونك يعطوني ديريكتومون ان اس ال. اشنو هي الانرجي اللي كتعطيني ديريكتومون ان دونك من ان اس سوليد 1 sur 2 سي ال اليطا غازو؟ هي اللي سميناها لو دلتا اش ستاندار دو فورماسيون. دلتا ستاندار دو فورماسيون كتعطيني ديريكتومون ان اس ال اليطا سوليد. دونك انا هنا فورميت واحد لو سيكل، بقى لي انني نختار واحد لو سونس. دونك دائما فكر بعقلك دائما باش تجنب لو سينيمو، يعني باش تجنب الاشاره الناقص. عندك كامل لي فليش نازل لتحت، هذا نازل لتحت وهذا نازل لتحت، هذا ربعه نازل لتحت وهذا طالع لفوق. يعني شنو هو لو ميور ديريكسيون اللي يمكن نختار؟ هو هاد لي ديريكسيون اللي غادي في هاد لو سونس، يعني غادي في هاد لو سونس، لان خصني نهود ونطلع. يعني هاد لو سونس هو اللي غادي نختار، هذا هو لو سونس بوزيتيف اللي غادي نختار.
داكوغ. غنمشي فهنا غندوز على هادو ندوز على هادو ندوز ونطلع للفوق. الا اختاريت هذا السونس راه حتى هو بحال بحال، ولكن اختاريت هذا السونس هذا اللي كيمشي في هذا الاتجاه غادي نلقى لو سيني موان، لقى موان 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 غادي نتلف في الحساب ديالي. دونك خصني نختار هذا السونس هذا بلس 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 بلس، يعني اي سهم غادي في لو ميم سونس كيجي بلس. هادشي درتو في اس 1، واي سهم جاب معاكس معايا كندير له لو سيني موان، ولكن كلشي السهمه دونك نقوى البيتهم كلشي السهمه غاديين في نفس لو سونس. دونك نختار هذا لو سونس بوزيتيف، وبالتالي دونك شتو بالنسبه لواحد لو سيكل تيرموديناميك مجموع ديال لينيرجي شنو كيعطيني زيرو. داكوغ. الوغ فالا جمعت هذا زائد هذا زائد هذا زائد هادي زائد هادي زائد هادي غيعطيني زيرو. غنخرج هذا لو دلتا اش، لو دلتا اش دو ريتيكولار. فبالنسبه لهذا السهم هذا الا مشيت في هذا الاتجاه بالنسبه لهذا السهم هذا فكيتعكس لي، انا غادي في هذا الاتجاه هو كيتعكس معايا. دونك غندير ليه موان دلتا اش دو ريتيكولار، يعني انا دابا نجمع لا الصوم ديال لينيرجي يساوي زيرو موان دلتا اش ريتيكولار. دونك هاني غنزل، دونك غادي ننزل غادي نلقى بلس هذا غادي في لو ميم سونس بلس افينيتي الكترونيك بلس ا او، حتى هذا غادي في نفس السونس ولكن فهو اصلا نيجاتيف. دونك موان انرجي داينيزاسيون، هاد لو موان راه ديالو ماشي ديال السهم، هذا لو موان ديالو. هذا حتى هو غادي في نفس لو سونس، يعني انا غادي وكنزل هنا حتى هو غادي في نفس لو سونس. دونك موان ان دومي، موان ان دومي انرجي دو ديسوسياسيون موان دلتا اش دو سوبليماسيون اللي حتى هو غادي في لو ميم سونس. دونك الا كنت طالع غادي نطلع في نفس لو سونس ديال هاد السهم هذا. دونك بلس دلتا اش دو فورماسيون ستاندار بيان سور شنو كيساوي ليا؟ قلنا كيساوي ليا زيرو، يعني لا الصوم ديال الانرجي ديال السيكل كيساوي ليا زيرو. انا شنو كنقلب على هذا غادي نحول يعني الجهه الاخرى بلا ما نضرب في ناقص الاول نحولو للجهه الاخرى. اشنو غادي يعطيني؟ الوغ فوالا. دونك فقط انا حولت هذا لهنا، دونك ما مسيت والو. موان انرجي داينيزاسيون موان ديتاج دو سوبليماسيون بلس لافينيتي الكترونيك موان ان دومي انرجي دو ديسوسياسيون. الا حسبت هذا الشيء حسب القيم وحسب لي فالور اللي عطيتكم ديجا ناقص 700، دونك ناقص 781.3 كيلو جول بار مول. دونك فوالا انا حسبت لو دلتا اش ريتيكولار المتعلق دونك انطلاقا من واحد لو سيكل تيرموديناميك سيكل دو بورنهافر. دونك اعتمدت فقط على 5 ديال الانرجي. دونك وصلنا لنهايه ديال الفيديو، دونك نتمنى كلشي يكون واضح. دونك الشابتر الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على ليزون ميتاليك. كنتمنى لكم التوفيق، وكيف العاده السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.